حبيبي قرب، بصي بصي بص، زيد لي قرب، هذه مليار ونص. حبيبي قرب، بصي بصي بص، زيد لي قرب، هذه مليار ونص، ولا 2.5 ولا 4.5. امشي الخير عليكم ومرحبا بكم خاوتنا وخواتاتنا وين ما كنتوا. الحاج احمد يحييكم مره اخرى. وفي الحقيقه اليوم جينا نهضروا على واحد الموضوع نتاع اليوم. في الحقيقه انا سمعت باللي جابوا واحد المغنيه واسمها نانسي عجرم. نانسي عجرم، كاين اللي قال جابوها مليار، كاين اللي قال جابوها ب2 ملايير، كاين اللي قال ب4، كاين اللي قال ب5. في الحقيقه كاع حضروا على المليار، كاش قال لي هضر على 60,000 ولا 50,000 ولا 2 ملايين ولا حاجه. كاش قال لي هضر اقل من المليار، ما كانش اللي هضر. على كل حال انا ما على باليش شحال جابوها، ولكن بغيت نوجه رساله ونداء للوزيره نتاع القطاع نتاع الثقافه نتاع الفنون نتاعنا اللي راهم متكلفين بها. على كل حال السؤال الاول، هذه عجرم هذه اللي جات تدي الملاير هذه صراحه تخرج لنا الناس. ياه، وحنا ما عندناش فنانين اللي يقومون بالتظاهرات تاع قسمتينا، وراهم الفنانين تاعنا اللي الفنانين تاعنا تعطولهم 2 دورو، واللي تجيبوهم شق الحدود غادا تقولهم الصوارده. ليا هذه اللي ما فهمتش انايا. ولا بغيت نسقسي شكون المسؤول على هذا اللي راه يسرب بهذا الدراما هكا يبذر فيهم، شكون هذا المسؤول؟ السؤال الاخر، هذا المناير اللي داتهم عجرم، هذا المناير اللي داتهم عجرم، لو كان شريتهم حنا للعجايز تاع الجزائر، شحال من عجوزات فيدوها؟ ها، لو كان عطاتيهم للشبيبه، لو كان شريتوهم بنتوره لذوك المصورين اللي يصوروا، ولا شريتوهم مثلا اسيدي اقلام للشعراء باه يكتبوا، ولا شريتوهم كاميرات للناس باه يصوروا، شحال رايحين تفيدوا من واحد؟ ليا قاعد الحسبات داتها عجرم نانسي ليا وعلى ما نخافوش ربي. ليا وهذا الدراهم عليكم تخسروا فيهم هاك، وعلاه هذو رزقكم ولا رزق الشعب؟ افهمونا. هاو كيما بغيتو ديروا الصوار داول، حافظوا لنا على ذا الجماش، حافظوا الناس. سمعيني مليحه الوزيره اللي قابضه الثقافه في ذا الرساله اللي نوجه لك فيها. الميدان اللي كي قابضته ميدان صاري له كيما الارض، كيما تزرعيه يعطي لك، والشي اللي كم تزرعوا فيه والله ما يديك الشي اللي يفيدنا. من على الشيطان، وهذا دراهم الثقافه راح يتحاسبوا عليها امام الله. من على الشيطان.